الله الرحمن الرحيم. اليوم المحاضرة عن الفيلانز أيضا، بس مع بروتوكول الفي تي بي. الفيلان تكلمنا عليه المحاضرة السابقة، واللي هو فيرتشوال لان، وقلنا بأنه الفيلان بأنه هو نقسم النتورك مالتنا إلى عدة نتوركات، وتكون هي الغاية منها بأنه هي اسمها فيرتشوال لان، يعني لانات كلمات تخيلية. يعني ثلاث ادفانتجات تقدم لنا، قلنا عليها بأن هي السكيورتي والبرودكاست دومين تقسيمه، وإضافة إلى أنه التقسيم يعني حتى تنفصل كل نتورك بواحد. الفي تي بي انه احنا كنا بالمحاضرة السابقة نعطي هنا مثلا بهذا السويتش نعطي مثلا النيم مالتنا مال الفيلانات، يعني نيم مثلا نيم 1 نيم 2 نيم 3 حسب يعني فاسيلتي ومانجمنت. فكل سويتش لازم نعطي الاسامي مال الفيلانات، وهاي طبعا راح تسوي لنا مشكلة، احتمال بين السويتشات لازم احنا كل سويتش نعطي نفس الاسامي ونفس الفيلان، واحتمال نخطأ. فاكو بروتوكول اسمه بروتوكول الفي تي بي. البروتوكول الفي تي بي هو راح يخلص لنا من هاي المسألة. الفي تي بي اللي هو الفيرتشوال ترانكينج بروتوكول، الفيلان ترانكينج بروتوكول، انه الاسامي راح يصير اكو سيرفر وراح يصير كلاينت، في تي بي سيرفر وفي تي بي كلاينت. بين الاسامي راح مثلا مال فيلانات راح تتكون بس قد السيرفر، الفيلان مثلا 99 مانجمنت، ال10 وال20 وال30 حسب الفاسيلتي والاكونتنج، فراح تتقسم بيناتهم. فراح هو السيرفر راح يكتب الفيلانات، وراح الكلاينت يستلموها رأسا وما يشتغلون هم، لا يسوون ادد فيلان او يسوون ديليت فيلان، يعني لا راح بس السيرفر راح انه يسوي ادد الفيلان، راح يسوي ديليت الفيلان، والكلاينت بس مجرد يستلم. هاي الفائده منه. اما بقيه المساله التوبولوجي شلون راح تصير فهي نفس المحاضره السابقه، بس ايضا راح نتكلم عنها. الامتحان مالتنا باك تريسر هو ندرس عليه الاكتيفيتي مالتنا، لانه هي من السيسكو مالتنا من الاكاديمي مالتنا، فهو منطينا هنا عدة فيلانات، فيلان 99 البي سيات، وعندنا الليرنينج اوبجكتيف راح بين configuration verify specify device البي تي بي اللي هو هذا احنا الشغل الاساس مالتنا مال هذا الشابتر، والترانكينج والفيلان امبورت هاي مال المحاضرة السابقة. هسه خلينا نبدا عليه. اول شيء البيسك انه هي الهوست نيم والباسوردات. هوست نيم نفس الديسبلاي، كلاس للانيبل سيكريت، والسيسكو لللاين كونسول، زين، يوز سيرفيس انكريبشن، باسورد سيرفيس انكريبشن. اوكي هسه خلينا نبدا. اذا نبدا راح بالسويتشات، نبدا بالسويتش 2 3 والاول الثالث. السويتش enable conf terminal، ونبدا اسوي وحده enable secret، كنا كلاس لاين كونسول 0، الباسورد مالتنا سيسكو حسب ما هو مطلوب، عدل لوجين اكس، سيرفيس باسورد انكريبشن حتى نشفر كل الباسوردات. بعد طلب منا الهوست نيم اللي هو عندنا هنا اس 2. نجي على الاس 1 نفس الخطوات، enable config t، اللاين كون 0، باسورد سيسكو، لوجين اكس، enable secret كلاس، وعندنا سيرفيس باسورد انكريبشن، الهوست نيم اللي هو اس 1. الاس الثالث enable config t، لاين كون 0، باسورد. ما سوينا احنا مال لاين في تي واي لانه ما طلع هو حسب المطالب، فهاي احنا شلنا اخر وحده الهوست نيم اللي هو راح يكون اس. خلصنا اول ستيب، انه هنا هسه صارت عندنا الدرجه 5%، ما خلي درجات ولا
خطوات صحيحة سيرفيس باسورد انكريبشن لوجن إلى آخره. زين. configuration المانجمنت الفيلان انترفيس مال S1 S2 و S3. زين. احنا هذا عندنا نحن نخلي الآتيات مال حاسبات. أول شيء خلي الآتيات مال حاسبات أفضل نخلص من البداية. لأن ناخذ الآي بي نروح للحاسبات ديسكتوب الآتي كونفجريشن ونخلي هنا الآتي. طبعا هو الآتيات خالية 21 يعني كلها جاهزات بس إن علينا الشغل. زين هسه نسوي المانجمنت. المانجمنت نكتب فيلان هو مستبق الأحداث إنه المفروض إحنا نسوي بي تي بي ونعرفه عند البي تي بي. بس إحنا هنا راح نمشي على الخطوات اللي هو طلبها منا. لأنه إحنا نخلي فيلان نعرفه وبعدين وراها نخلي بي الآتي اللي هو مطلوب. فنكتب فيلان 99 مثلا هسه عندنا الاس بي فيلان 99 النيم مالته يفترض انه هو في المانجمنت. المانجمنت اد نيتف شلون نسويه؟ خلينا نشوف كتاب المانجمنت شلون نكونفيج باسوردات تجيب صحيحات فيلانات نعرفها لاين تو ما نحتاجه اللاين كونسول سويناه شفر خلاص. خلينا الفيلان 99 النيم مالته هو مانجمنت. النيم مالته هو مانجمنت نيم. انترفيس للفيلان 99 دخلنا الانترفيس مالت الفيلان الاي بي ادريس اللي هو موجود هنا اللي هو اس 255 255 نو شت داون ويطلع البقية أيضا كلمة واحدة لأنه فيلان 99 يعطي له اسم. قبل ما نتكلم راح إنه البي تي بي راح أسويه يعني أكون زي التاسك تري أسوي البي تي بي إن هو أفضل. أنا أشوف يعني أسوي البي تي بي وبعدين يلا نسوي البقية. البي تي بي قلنا شنو فائدته؟ بأنه شو يقول هسه أول شيء انه الاس 1 راح يصير سيرفر والبقيه راح يصيرون كلاينتس. الاس 1 اللي هو هذا اس 1 والبقيه راح يصيرون هذا سيرفر وهذا كلاينت. بعد هذا راح يحط الاسامي والفيلانات منه. فنجي على الاس 1 شو نكتب له؟ الخطوات المطلوبه لازم الدومين عندنا والدومين باسورد. زين نكتب في تي بي سيرفر جي بي مود سيرفر. لكن نشوف الاستخدام 3 مودات الكلاينت والسيرفر والترانسبيرنت. الترانسبيرنت هو ما نستخدمه احنا هذا الشابتر لانه بس يعني وكلش قليل طبعا استخدام الترانسبيرنت انه بس مجرد يعبر الباكيت يعني ما يعبر يعني الفي تي بي باكيت بس ما يكون لا كلاينت ولا سيرفر ما يشتغل فيه. ففي تي بي احنا قلنا على سيرفر هسه صار الفي تي بي سيرفر وضع عندي باي ديفولت سيرفر. الفي تي بي عندنا وراها نحدد الدومين مالتنا. الدومين خلي يكون لاب 4 لاب 4 مو مشكلة. في تي بي الباسورد مالتنا راح تكون سيستم. فلازم بقية السويتشات الفي تي بي مود راح يكون كلاينت بس الدومين والباسورد لازم نفس الشيء. نجي على السويتش الثاني نجي على exit في تي بي مود كلاينت في تي بي الدومين قلنا لاب 4 وفي تي بي الباسورد سيستم. السويتش الثالث ايضا كذلك في تي بي
مود كلاينت VTP domain platform VTP password system. خلصنا من نجي من الكلاينت المسبب. راح هسه هنا بهذا خلصنا المطالب من ثلاثة، انه راح نعطي الاسمية create الفيلان. الفيلان لازم نسوي له create على الاسود. فيلان 10 20 30 99. نيجي عليه name فيلان العشرة، النيم مالته هو الفاسيلتي والستاف. لأن اشتغلنا على مسألة ماكو في تي بي لازم نيجي على سويتش وراح بأنه نقول لي فيلان نعرف ونعطي له اسم. وهذا طبعا العملية كلش يعني متعبة إذا كانت عندنا هواية سويتشات. خلصنا من تسمية البيانات. الدرجة هسه حاليا مو مهمة، نخلص الشغل وبعدين. زين هسه خلصنا من هاي المسألة اللي تسمية البيانات. نرجع إلى التاسك بأنه قال create enable interface VLAN 99. راح نخلي الآلافيات ما موجودة. VLAN 99 بعد يتعرف بكل السويتشات. احنا بس مجرد نجرى على سويتش اثنين مثلا، سوينا احنا عليه الفيلان، فانا له IP address. نجي على سويتش واحد فيلان ميثود راسل نقول انترفيس فيلان 99 المعرف بعد IP address 172 17 99 31. نجي على السويتش الثالث الانترفيس فيلان 99 IP address بعد فيلان راسا يكون معرف رغم انه عرفنا عليه 17 99 33. زين تشيك ريزولت 15% وصلنا 35 كذا خدمة غير اعزاء واحد. هسه set port access mode enable port security one MAC address. هنا راح نتكلم على مسألة شلون راح نسوي يعني الاكسس والتانك. تكلمنا عليه المرة السابقة ايضا. الاكسس لما حيكون اكسس هذا راح يكون التانك وهذا راح يكون الاكسس. هسه نجي على سويتش نشوف احنا وين قائمة القائمة اللي احنا نشتغل عليها. نعرف يا انترفيسات نجي على هسه سيت بورت الاكسس بورت. نجي هسه على سويتش. زين هسه الاس 2 راح نخلي السويتش بورت يسوي الاكسس دايما. انترفيس 0 سلاش احنا عندنا هسه من 6 ل 10 انترفيس لازم يكون رينج اف او 0 سلاش من 6 الى 10 سويتش بورت الاكسس مود اكسس سويتش بورت اكسس فيلان 30. يعني احنا بناء على مقتنياه بالجدول فيلان 10 20 30 بي سيات
بي سي 1 بي سي 4 فيلان 10 والفيلان 20 من 2 لل 5 ومن 3 لل 6 بي سي 3 لل 6 هم فيلان 30 وهم على يا بورتات الاف 06 كأنه هسه احنا كنا نبدا نبتدي فبدنا نعرف الفيلانات شو نختار. سويتش بورت اكسس فيلان 30 وراها سويتش بورت هاي خلصناها. اكزيت الانترفيس رينج اف اي 0 سلاش 11 الى 17 سويتش بورت مود اكسس سويتش بورت اكسس فيلان 10 اكزيت انترفيس رينج اف اي 0 سلاش 18 الى 24 سويتش بورت مود اكسس سويتش بورت اكسس فيلان 20 خلصنا الاكسس للحاسبات. نيجي نفس الخطوات اللي اتبعناها بالسويتش الثاني نتبعها بالسويتش الثاني. ايضا نقول الانترفيس رينج انه اف اي من 0 سلاش 6 الى 10 سويتش بورت مود الاكسس سويتش بورت اكسس فيلان 30 انترفيس رينج اف اي 0 سلاش من 11 الى 17 سويتش بورت مود الاكسس سويتش بورت اكسس فيلان 10 انترفيس رينج اف اي 0 سلاش 18 الى 24 رينج كامل سويتش بورت مود اكسس سويتش بورت اكسس فيلان 20. هسه لو نلاحظ الدرجة وصلت 57. جيد. هسه بقى ما تبقى مسألة الترانسفير احنا نربط بيها بين سويتش وسويتش. طبعا الفيلان 99 مانجمنت كلها يبقى بس الترانسفير يربطنا سويتشات. نيجي على السويتش الاولاني حتى نبتدي. طبعا احنا نخرج عن سياق اللي هو مطلوب مطالب احنا راح نسويه هنا معوقه. الانترفيس الاف 0 سلاش 1 اللي هو من هذا السلاش. احنا لو شو نسوي هسه الترانسفير؟ الصفر واحد مال اس كيو الصفر واحد مال يكون ترانس وهذا من هنا ترانس. الانترفيس 0 1 سويتش بورت مود ترانس السويتش بورت الترانس نيتف الفيلان مالتنا 9 لكن كان فيلان واحد. هنا ايش عندنا؟ عندنا فيلان هنا 2 3 هنا اف اي 0 3 نيجي على هذا البورت انترفيس اف اي 0 سلاش 3 يختار 2 سويتش بورت مود ترانس إذا خطأ انترفيس 3 سويتش بورت مود ترانس سويتش بورت ترانس نيتف فيلان درجة اللي سويتنا 64. نجي على الفيلان السويتش الآخر اللي هو هسه بس عندنا 0 1 انترفيس سويتش بورت مود ترانس سويتش بورت ترانس نيتف فيلان 9 والآخر كذلك انترفيس اف اي 0 سلاش 3 سويتش بورت مود ترانس 11 0 3 سويتش بورت ترانس نيتف ترانس نيتف فيلان
درجة كل شيء صار في زين. شوف شنو عندنا ناقص الوقت. عندنا فقط مسألة الباسوردات. وشلون راح نسوي الباسورد للسكيورتي. بالسكيورتي احنا عندنا 3 انواع من السويتشات. عندنا الستاتيك والدايناميك والليد. الستاتيك بانه عندنا هذا يعني العمل مال شو اسمه السويتشات لانه هو عن طريق الماركات. انه هو يحفظ المارك مال البورت من الحاسب الجاي منه. بس هنا خلينا نفترض ان هي 3 مارك، كل حاسب له مارك خاص فيه. فالدايناميك يكون هو دائما متغير، انه يحفظ الماركات. مثلا خلينا نفترض هو يحفظ لنا ماكسيموم مارك 10 او 20 او واحد مثلا لكل بورت، مثلا بس مارك واحد. فبس مارك واحد راح يكون مخول يدخل هذا البورت. فاحنا نخلي مثلا بفاليديشن مثلا اذا دخل غير هذا المارك الواحد اللي احنا حافظه بالدايناميك هذا السويتش، راح يا اما يسوي شات داون او يسوي ريستركشن، يعني ريستركتد يغير مسار الباكيت مالتنا او يسوي له دروب. فاحنا انه هذا في حال الدايناميك بانه يمسح، يعني ما تيبل على طول يكون يتغير فيمسح الدايناميك. الستاتيك يكون ثابت وهو النوع الثاني. هذا المارك ادريس راح يكون محفوظ بالسويتش مهما يكون بهذا البورت المعين F011 انه بس هذا المارك غيره ما لازم احنا ندخل المارك ادريس مال حاسبه نص. والمارك ادريس مال حاسبه لازم احنا نعرفه فيزيكال اتصور المارك ادريس مالته بانه يكون محفوظ يعني بالحاسبه. المهم هسه نكمل بعد المسألة الأخيرة. احنا عندنا الدايناميك والستاتيك. المسألة الأخيرة هي الستيكي. الستيكي بأن الحاسبة من هي مكنكة على السويتش بأنه هي راح على هذا البورت راح السويتش يستكشف مالتها الماك ادريس وبعد يقفل عليه. يقفل على الماك ادريس. فهذا يكون الستيكي هو ما بين الدايناميك والستاتيك. طبعا هو أفضل شيء هو الستيكي. فراح نسوي هسه المسألة مالتنا السكيور. فراح نجي هسه هذا يا بورت عندنا 011 06 018. نجي هسه على الاس 3 نقول له انترفيس باس 06. نجيب اول واحد هو الاخير البي سي 6. ال 06 ونقول له سويتش بورت سكيورتي نكتبها وراها سويتش بورت سكيورتي الماكسيموم مالتنا. الماكسيموم حيكون بس حاسبه واحد بس ماك واحد كلمه. وسويتش بورت سكيورتي ماك ادريس ستيكي. فايش عندنا هسه كان بورت سكيورتي عندنا الماكسيمم الفايوليشن. اذا ردنا نخلي الفايوليشن راح يصير احنا عندنا هسه عندنا هاي ماك ادريس سكيورتي ماكسيمم ستيكي. الفايوليشن اذا ردنا نخلي احنا انه مثلا عندنا بروتكت او ريستريكت وشت داون. كل واحد يقول لك بروتكت مود ريستريكت مود وشت داون. احنا دائما افضل شيء بهذا الشت داون. انه بس صار فايوليشن اخترق يسوي شت داون. حاسب جديد كانت او هاكر مثلا فراسا راح يسبب له. هذا الانترفيس الاولاني. الانترفيس الاف اي 0/11 سويتش بورت سكيورتي فعلنا. اذا بس بقينا نصير كلمه الدايناميك الماكسيموم مالتنا واحد. سويتش بورت سكيورتي راح يكون عندنا الماك ادريس ستيكي. واخر شيء الفايوليشن شت داون. انترفيس اف اي 0/18 سويتش بورت سكيورتي الماكسيموم واحد.
port security MAC address sticky والviolation شغال. نفس الخطوات راح تكرر على هذا. شو الدرجة هسه احنا عندنا 3. نجي على نفس الخطوات نتبعها بالاسم نشوف الدرجة ايش بتوصل. class config t يجي interface fa switch for port security switch for port security maximum 1 port security MAC address switch for port security maximum 1 MAC address sticky violation مضمون من المطالب بس انا interface fa switch for port security maximum 1 MAC address sticky violation. violation لو نلاحظ الدرجة صارت على مسألة واحدة بالنسبة للسويتش بورت سكيورتي جبنا حاطين على كم راتب بحث. إذا قسيتها بحث ما يأثر كم فيها ماكسيمم. هي الفقرة من هذا بس تختلف راح يصير يفعل إنه لا إراديا دايناميك ما يشتغل لا ستاتيك ولا هذا. إذا ردنا ستاتيك السويتش بورت سكيورتي لاحظ إحنا المطالب في الاستفهام عندنا الماكسيمم فاليوشن الماك ادريس مثلا هنا راح يشتغل ستيكي. الستاتيك تكتب الماك ادريس مباشرة ما الحاسبات على هذا الفعل. زين خلصنا السكيورتي خلصنا هاي تطلب عد المسائل التشيك ريزلت 94 بقت لنا اكيد بعض الامور البسيطة دومين نيم الفي تي بي يقول الدومين نيم عندنا فيه مشكلة هي هاي بس اخر مثال. البي تي بي شو المطالب شنو كان قصده بالدومين اسمه ثلاث فور اتأكد الفي تي بي وين هو الفي تي بي هسه الدرجة 100 الشكل الفي تي بي يوز سي سي ال اي هذا الدومين هذا اسويه حتى تصير الدرجة 100. في تي بي domain CCNA domain VTB domain CCNA ثالث واحد ولا أزيد VTB domain CCNA درجة قد صارت وهذا بالله الشكر. هذا كل ما في درس.